كل سنة وأنتم طيبين، فطاري أنا والعيلة أول يوم رمضان اتأخرت عليكم، كان عندي ظروف فما عرفتش أنزّل لكم الفيديو على طول. تعالوا بقى النهارده إحنا عند والدتي، يا رب دايمًا متجمّعين في خيرِك يا أمي ويخلّيكِ لينا بركة في حياتنا دايمًا. تعالي بقى بُصّي التفاصيل النهارده، اللهم صل وسلِّم عليك يا حبيبي يا رسول الله، ونسمّي الله ونقول اللهم بارك. النهارده الفيديو هتلاقوه متصوّر في 3 مطابخ. أول حاجة في مطبخي هنا عملت الخلطة، هنجيب حلة أنا عاملة كمية خلطة كتيرة، أنا هاقول لِك أنتِ لو هتعملي كرنباية هتعملي خلطة قد إيه، لكن أنا هنا عاملة خلطة كتيرة عشان كنت شايلة إيه، ليّا بقى في الفريزر. عملت بقى الزيت، جبت كمية زيت كبيرة، أنتِ هتحطي الزيت على حسب ما أنتِ حابة، وكمان معاها سمنة بلدي. الكيلو طماطم هتحطي عليه كيلو إلا ربع من البصل، وما تقوليليش البصل كتير، أنا ممكن أحط كيلو بصل على كيلو طماطم. الخلطة بتاعة المحشي أحلى حاجة تاخديها منها يكون بصلها كتير، وما يكونش ناعم. الخلطة بتاعة المحشي البصل بتاعها يكون خشن زي ما أنتِ شايفة كده. حطيت كمية البصل مع الزيت والسمن وسِبتهم، وتعالي بقى شِلت حبّة صغيّرين، حطيت عليهم ملح وفلفل ومعلقة كبيرة من بهارات المحشي، أو لو ما عندكيش حُطّي ال7 بهارات، تمام، لكن حُطّي بهارات محشي بتدّي جدًا يعني taste للطعم خطير. قلّبتهم كده كويس جدًا، دعكت شوية البصل اللي أنا حاطاهم بالملح والفلفل والبهارات وسِبتها كده على جنب شوية. تعالي بقى هنحمّر في البصلة بتاعتنا دي، يعني أنا عايزاها تدبل، تاخد لون خفيف أوي، أوي زي ما أنتِ شايفة. لو فضلتِ تقلّبي في الحلة مباشرةً البصل هياخد معاكِ وقت، سيبي شوية ياخد لون وقلّبي، سيبي شوية وياخد لون وقلّبي. تعالي بقى نزلت عليهم مثلًا أنا هنا عملت كمية بصل ما شاء الله اللهم بارك، كمية كبيرة جدًا ونزلت عليهم بصلصة كتيرة جدًا. نزلت بقى بملح وفلفل وكمون وشطة وشوية من نعناع، تمام. أنا باحط شوية من نعناع بس ما باحطش كمية نعناع كبيرة إن هي تفرق في الطعم بتاع الخلطة، يعني ما باحطش كمية نعناع كتيرة إن أنا لمّا آجي آكل محشي أحس إن أنا بطعم النعناع أوي وبعد كده أنفُر منه، لأ. تعالي بقى خلاص هنا الخلطة بدأت إن هي تدّي يعني من الأحرف كده اللي هي الغلوة دي، أبدأ أنزل بالبصلة النيّة اللي أنا بقى إيه حاطاها. أنتِ طبعًا لو هتعملي كيلو بصل يعني سيبي بصلاية كبيرة كده في الآخر هتدعكيها بالملح والفلفل. بُصّي بقى هنا كان في مطبخي، تعالوا بقى هنا رُحنا مطبخ أختي، خدت بقى شوية من الخلطة وبعد كده حطينا عليها ما شاء الله 3 كيلو من الرز، وابدأ إن أنا أقلّبها، وبتسيبي بقى الخلطة بتاعتِك تغطّيها تتسبِّك لحد ما تلاقيها تقلت كده مع البصل وبقت تحفة. تسيبيها تبرد بقى وشيلي بقى لو أنتِ عايزة تعملي كمية في الفريزر في أكياس تطلّعي تحطّي عليها الرز والخضرة بس. جبت الخضرة بقى طبعًا هنا شبت وكزبرة وبقدونس، وابدئي إن أنتِ اغسليها كويس جدًا بعد ما تنضّفيها وكده. طبعًا سلق الكرنب أنا ما جبتهولكوش عشان ما أطوّلش عليكم الفيديو، لكن لو أنتم عايزينه اكتبوا لي في التعليقات وأنا هاسلق لكم الكرنب أورّيكم بيتسلق إزاي وبيتوضّب إزاي. بتلفّي الكرنب زي ما أنتِ شايفة كده بالضبط، بُصّي والصباع بيطلع معاكِ وأهم حاجة تحطّي صوابعِك زي ما شُفتيني باحط صوابعي كده وبالِف الكرنب إزاي. أول حاجة بنلِف الكرنب على الناحية الخشن يبقى من فوق بنحط فيه الرز، والناحية الناعم بيبقى على بطن إيدِك وأنتِ حاطة الورقة. هاكمّل كمية الكرنب طبعًا ما شاء الله إحنا عاملين كرنب أكتر من كده بس باورّيكم. عندي بقى الحاجة ربنا يبارك في عمرها يا رب بتحب تعمل المحشي في نفس الحلة بتاعة الخلطة، بتفرق جدًا في طعم الكرنب يا جماعة بيبقى خطير. تبدئي ترصي الحلة بقى بس أهم حاجة تحطي العروش بتاعة الكرنبة في الحلة من تحت وتبدئي ترصي الكرنبة بتاعتِك زي ما أنتِ عايزة. هاتي بقى البتنجان بتاعِك وكوسة وفلفل اللي أنتِ عايزة تعمليه، إحنا عملنا بتنجان وفلفل، وابدئي إن أنتِ احشي كده البتنجان وابدئي برضه احشي الفلفل. بنسيب شوية من البتنجانية ما بنكبسهاش، وبنسيب يعني أقل من العُقلة فوق كده فاضي، عشان أمّا يستوي يطلع بالرز براحته وما يطلعش برّه الحلة. والفلفل برضه بنفس الكلام، وهنا بنحب بقى نحط إيه، شوية من الفلفل الشطة ده، في ناس كتير بيحبوه، أنا هنا إيه، عملنا واحد بس في حلة تانية حطينا فيها تاني. بُصّي بقى، تعالي بقى حطينا المحشي ساعتها في التلاجة عملناه قبلها بيوم، وتعالي بقى يوم ال رم أول يوم رمضان نزلت على كل حلة بمكعبين من مرقة الدجاج، لإن الحلل كانت كبيرة، ونبدأ بقى الشوربة لازم تكون مغلية تمامًا، والمحشي طالما حطيته في التلاجة لازم أطلّعه قبلها مثلًا بساعة يفُك السقوعية بتاعته. هتبدئي تسقي المحشي البتنجان إزاي، هنحط الشوربة لحد تقريبًا 3/4 البتنجانية أو نُص البتنجانية مش أقل من كده تمامًا. خلاص ابدئي غطّي بقى عليها وولّعي عليها يكون النار عالية، وتعالي بقى
وتسقي الكرنب كمان. بُصّي خلّي بالِك وركّزي، بُصّي أنا حاطة الشوربة قد إيه لحد الصف الأولاني أهو، بس مش مغطياه، تمام، يعني أنا مش مغطية الصف الأولاني في الكرنب، بس الشوربة بتاعتِك باينة زي ما أنتِ شايفة. هنخلّي بقى إن الشوربة تغلي سواء في البتنجان أو الكرنب، يفضل يغلي لحد ما يغلي كده ياخد له غلوتين، نقوم نوطّي عليه ويستوي على نار هادية تمامًا. نعمل بقى شوية ملوخية، حطيت فيها مكعب من مرقة الدجاج وحطيت الشوربة، طبعًا الملوخية الخضرا لو عايزينّي أجيب لكم تفاصيلها من الأول خلاص إحنا غسلناها وخرّطناها، وبدأت نزلت بالملوخية، وأهم حاجة مكعب المرقة بيفرق جدًا. تعالي بقى نعمل الطشة بتاعتها، سمنة بلدي، عليها معلقة كبيرة من التوم، عليها معلقة صغيرة مليانة هرمية من الكزبرة، حمّرتها إن هي تبقى صفرا بالشكل اللي أنتِ شايفاه ده، ورُحت نازلة بقى بالطشة شوية ملوخية خضرا خطيرة تجنن رهيبة. تعالي بقى نعمل تتبيلة اللحمة، نزلت عليها ببصل ناعم جدًا، جدًا، ملح وفلفل وبهارات لحمة وصلصة، وقلّبتهم كويس جدًا بإيديّا كده مع البصل، وتعالي بقى حطيت اللحمة كده في الصواني وعلى الوش كده البصلة، ودخّلتها الفرن لحد ما الوش كده ياخد لون حلو. تعالي بقى نبدأ نعمل السمبوسة اللي أنا كنت عاملاها لكم مع بعض العجينة، حطيتها في أكياس وفي الفريزر زي ما أنتِ شايفة، بتطلّعيها بتفُك معاكِ في ثواني مش زي بتاعة برّه خالص. هنا عندي جبنة موتزاريلا على جبنة رومي على زعتر، بيفرق جدًا الزعتر معاها والجبنة الرومي عشان تضبّط حدوقية الجبنة الموتزاريلا، تمام. وتعالي بقى قعدت ألِف كده السمبوسة بتاعتي وبخليط الدقيق رُحت إيه، مقفّلاها كده، وأهم حاجة تخلّصيها وتحطيها في علبة بغطا علشان ما تنشفش منِّك. عملت معاكم بس واحدة وهنبدأ نقلي بقى الكمية كده في مطبخ ماما. النهارده باقول لكم الفيديو ده متصوّر في 3 شُقق، بجد تعبت جدًا فيه. تعالوا بقى بُصّوا الأكل بعد ما استوى، بجد خطير، خطير يا جماعة، وكانت اللمة يا رب يخلّيكِ لينا يا أمي، ونتجمّع دايمًا في خيرِك وفي بركتِك يا رب. أتمنى بقى الفيديو النهارده عجبكم بقى، بُصّوا بقى الجمال والحلاوة، ما تنسونيش بقى بأحلى لايك وأحلى دعوة حلوة منكم في الأيام المفترجة دي. أسيبكم في رعاية الله وأقول لكم سلام.